Salut tout le monde, شعري راهو كارثة. يلا يلا راني نستنى فيكم قاع. السلام. لا كيفاش نحيي هاد الخنز؟ Salut tout le monde. Partagez mon live, partagez un maximum. اليوم غادي نهضر لكم. البارح كليتوني بالاسئله. شعرك قولينا وين. ميرسي شاشا إلينا ليدا نورا جاسمين بالعباس ريما إيدير نتيم بلاد روتانا كاملية روتانا بارولي نبع الحياة حبيبتي موتو عديانك. شكرا. Salut Saha Ftorek, merci. C'est la première fois que j'assiste à ton live. مرحبا بك شاشا. Coucou Shabba. Azula Rebecca si tizi وزو. Je peux pas. ريبيكا أكيد تصومي رمضان. أختي راني ناكلو كاع تعرفي ما صمتش عمري ما صمت. أكيد نصوم واش راح ندير. صحة فطورك ربوكتي. صحة فطورك ريبيكا. Tu es trop belle, merci. Partagez le live. باش نهضر لكم في الموضوع ديالي. سكينة الحكومة راني حالة. الحب ديالي. ميرسي سي جونتي شاشا محلاكي عايشك. بارطاجي مون لايف، بارطاجيو اللايف تاعي في الجروبات باش كي نوصل 1500 نبدا الموضوع تاعي. نولي كيما كنت بكري كنت ندير لكم الحماس كنت طالعه ملي رقدت زدتو رقدتو معايا نتوما. اليوم نوري لكم الشامبوان اللي نستعملو لشعري واش ندير اكزاكتومون للشعر تاعي. فوالا يا اخي شفيتو كي تحرق لي مره كيفاش عاود تريكوبيريتو. فوالا ما نهضرش راني بعيده. بارطاجي مون لايف في لي جروب. Partagez. Sur Facebook, ça monte pas comme sur Instagram, sur YouTube. Montpellier, Salam, t'es trop belle. Merci Aziza. الفلفولة الكبيدة. أول ما نحضر لايف نموت عليك من تونس. حبيبتي ميرا أهلا وسهلا. Alice, Aslama Rebecca. Sandra, bonsoir ma chérie. Pourquoi tu justifies pour le ramadan? C'est ta vie. Voilà, enfin quelqu'un qui comprend. Nadia, ma copine. Nadia, ma chérie. La dernière fois, on aurait dû se voir, mais avec tous les événements, la corona et tout, on s'est même pas capté. Je suis dégoûtée. Salam, je t'aime, Saha Ftorek, merci. Raki Zouina, mashallah, merci. La baskoul amounti bkhir, merci. حبيبتي صحة شريتك. يس Nadia. Allez, montez. 1005, je commence à parler de avec quoi je me lave les cheveux et ma routine tachar et comment j'ai fait pour récupérer mes cheveux. Puisque gal بنات اللي يتبعوني sur YouTube على بالهم بلي كلاماش تاعي حرقتها بلي بلاك. نسيت روحي وخليت لي بلاك لاماش تاعي ولات لهنا. ودركا راها بدات تطول. يعني على كل حال دايما je la coupe باش تطولي مسقم. Mais franchement j'ai récupéré mes cheveux grâce à ce shampoing là. Voilà دركا نقدروا نهضروا. بون البنات قاع الناس يقولوا لكم روحوا اغسلوا بكيغاستاس تاتاتاس القرطاس 70 رصاصه في ريسانهم. et en plus كيغاستاس ça coûte hyper cher. انا البنات غسلت بكيغاستاس. اللي ما تعرفش كيغاستاس دوك نوريه لكم هنايا ان فوتو باش تفهموا سي كوا. كيغاستاس هي اون غام دو شامبوان فيها شامبوان ابري شامبوان لو ماسك لا كريم تاعو. لا كريم اللي ما نكذبوش على ربي مليحه شويه لا كريم. مي ولكن
Attends, Kerastase. Donc, nous allons comme Kerastase. Non, c'est pas comme ça que ça s'écrit. Keras. Voilà. Ouais, c'est un shampoing très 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 cher. غالي يا صاحبتي. شوفوا لا قام كامل بالدراهم تاع الجزائر قريب 2 ملايين وشي. هاهي. وانا هذه هي بالذات اللي كانت عندي كيراستاس لا كور كومبليت الماسك لابخي شامبوان و لو شامبوان وهذا سيتي دي غوت دو سيروم اللي ديريها اوسي بال. غرو بيزو ميرسي نادية بالحاج. فوالا هذا الترا غالي ولكن انا استناو دقيقة. انا ما نفعنيش اطلاقا في شعري بالعكس زاد هردهولي مع اني خلصت انا واحد 150 ما خلصتش غير 100 اورو تتلاقام يا بنتي هرد لي شعري. وطول عمري وانا نغسل بواحد الشامبوان شعري لاباس به ليس زوين يهبل ما يتكرفصش ما يطيحش بالعكس شعري ولا يهبل. ها هي لاقام تاعي تاع الفقراء والمساكين. لاقام تاعي سي غليس. فوالا انا عندي لو ماسك تاع غليس عندي لابخي شامبوان اي لو شامبوان. اوكي لابخي شامبوان اي لو شامبوان. كاين بنات يغسلوا شعرهم يديروا الشامبوان ومن بعد باش يديروا الماسك ولا يديروا لابخي شامبوان ومن بعد يديروا الماسك. كل وحده كيفاش دير. انا نقول لكم انا كيفاش ندير لشعري. ندير له لو شامبوان تاعي ندير له لابخي شامبوان هو الاول باش نسرح كاع شعري ومن بعد نشلو عاد الله باش ندير الشامبوان. ندير قبل لابخي شامبوان ومن بعد باش يحلهولي بيان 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 ومن بعد عاد باش ما ينسليش ومن بعد عاد الله باش ندير الشامبوان تاعي البنات جليس. ومن بعد واش ندير نزيد ندير لابخي شامبوان مور الشامبوان تاعي 2 فوا شامبوان وندير الماسك تاعي نحك لحمي وكاع وكي نشلل روحي ضربه واحده. فوالا خطيوكم ولي ماسك البنات ما تزيدوش ديروا الزيت في شعركم وترقدوا به الله يهديكم. غير هذوك اللي شعرهم كي طيح الشتا ما تدخلش فيه هذوك معليش. وما البنات اللي شعرهم خفيف كيما انا و ايزون كاليتي شوفو كي سو كاس ما تزيدوش ديروا الزيت وترقدوا به. الزيت راه يقعد في شعرك ساعتين على الاكثر. ديري ان بان دويل pendant 2 heures. Et les meilleures huiles pour les cheveux هما 3. les meilleures زيوت للشعر هما لا نوا دو كوكو رقم 1. لا نوا دو كوكو سي لا نمبر 1. عندك زيت رقان ثاني مليح بزاف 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 للشعر. وعندك زيت الزيتون ولكن ما لازمش تخليه ديريه 2 heures. انطلقي يا سوسو الى الصال دو باني. il faut t'es obligé ma chérie تروحي ديريكت تغسلي شعرك. بارطاجيو اللايف تاعي في لي جروب. ميرسي لي في. لازم نوصلها ل 10,000 سكاره في العديان اليوم والله ماني خارجه منها حتى نشوفها في السماء. علي راكم مع ريبيكا. attends je bloque les mères. Au passage je réponds plus les حيوانات. Voilà, parce que maintenant j'ai compris que pas d'espoir. Je bloque, c'est tout, je me prends plus la tête. كي شغل ام وليد بصح تاع الشعر خويا سامر. bonsoir هبه سوسو لا بلوند دارين. فوالا انا واش ننصحكم تشريو لا غام تاع جليس رخيصه مره في الجزائر ما على باليش بصح هنايا هذا يسوى 3 اورو واقيلا 2 اورو 5. ça coûte 2 اورو 50 3 اورو un truc comme ça. Hein? 4 euros. Et l'après-shampoing. Ça coûte 7 euros. Je sais pas te les voyager. ايه في 3 يا اختي ما يجيوكش ب 15 16 اورو هكاك. هذا ما كان
اختي رحت شريت انايا شامبوان ب 150 اورو بيه بلاكا ما تاعو شعري ولا يتفتت ولا بربوشه تعرف شويه الكسكسيه ولا كسكس شعري نورمالمون نروح نحط نفور وناكلو والله ولا كسكس هك هك تك وخاصه انا خذيت طريحه هنا شي علاج لقشرة الشعر عندي واحد لاستيس شابه بزاف على بالي رايحه تعجبك نقول لك واش ديري القشره تاع الشعر نقول لك وديري فيا ثقه وروحوا من بعد ادعي لي تشدي النيفيا تعرفي النيفيا تاع البوماده نيفيا اللي يديروها كاع الناس النيفيا اللي ديرها للبشره تاعك كنا نديروها كي كنا صغار تحكمي الجذره تاع راسك كاع تشبعيها نيفيا اوكي وقعدي بها 2 اور وروحي غسلي شعرك 2 فوا 3 فوا لا 4 فوا دعي عليا هذا ما كان لا 4 فوا ادعي عليا تينسنست هذيك كاع تروح حنا نقولوا تينسنست نتوما تقولها قشره حنا نقولوا تينسنست شامبو 45,000 وش هو الشري الحر اوكي الحر هو اللي فيه 3 هنايا هنا تلقاي فيه 3 الشريو 3 l'Allemagne c'est combien ici جانم 4 you don't know ici Non, je sais pas. voilà parce que هذا شامبوان allemand شوارزكوبف جليس هادو سي allemand يا تشريه 3 يا تشريه 4 ما تشريش ال8 وهذوك Ça, c'est ça c'est allemand شوارزكوبف Schwarzkopf, ça doit être un noir tête. شوارزكوبف Cop. شوارزكوبف Noir tête. c'est vrai شعرك حل تيت و شوفو No tête. الراس لك حل معناتها شوارزكوب في خطر ايمازيون الي مونتي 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 الي 10,000 10,000 10,000 10,000 اي ça c'est que Facebook hein, c'est la première fois المسامات المفتوحة حبيبتي هيا اليوم أنا أعطيكم نصائح تجميلية أنا قاعدين المسامات المفتوحة ما عندهاش حل يكذب عليك هذوك لي ماسك ويقول لك يغلقوا لك المسامات هذا كاع راه خر نقول لك حاجة ديري بيلينغ اباز استني نعطي لك بلوك جيهان فوالا ماسك ماشي ماسك بيلينغ اباز دو فروي acide de fruits الحمد لله البيلينغ هو سي تقشير الوجه اون فوا 2 فوا وجهك يولي هك يولي عندك بيبي فيس ما عندكش كاع ثقابي في وجهك جي با احلى جو vais pas te mentir je vais acheter du maquillage قولي والله moi je vais acheter du maquillage بغيت نشري اللبسه بغيت نخرج من الدار بغيت نروح الريستوران بغيت نروح للسينما بغيت نروح لابيسين بغيت نركب في التران ونسافر بغيت نمشي قدام الشط بغيتي غير تشري الماكياج سعداتك حنا نكرهنا من الدار بغينا نطرطقو بارطاجيو اللايف البنات بعثوا اللايف تاعي لي جروب هيا باش ما من الانستغرام تاعي يطلع Oui, c'est allemand. Et les messages, puisqu'il y a beaucoup de messages, alors moi, ça met du temps باش يوصلوني les messages تاعكم. شعري ما يطولش ربيكا واش نديرلو؟ ديري واحد العفسة في الدار. ديها من عندي وما تضحكوش عليا كان راني نقولكم في هذه الهضرة. ميرسي سلمى. شوفي هبطي راسك لتحت وقعدي في فوتاي كيما هكذا. ان فوتاي كيما هكذا. حطي رجليك هنا. وحطي ظهرك هنا ودلي راسك هاك دليه وديري ماساج كخانية ماشي تقعدي ديري هاك لا احكمي الجلدة وحركيها هاك حركي الجلدة وكبي راسك اللور علاش باش الدم يهبط لك للراس فهمتيني جينيرالمون البنات اللي يتكيفوا بزاف كاين بزاف واحد هكا شعرهم ما يطوالش بالخف pour les cheveux blancs ma chérie ما عليك الا بالصبيغه لي غيد بوتوكس فيلر ما عندهمش حل واحد اخر
ايه البنات هذوك اللي يقولوا لكم اشري لا كريم هذه انتي سيرم، لا كريم هذه انتي غيد، لا كريم هذه، هذو كاع خروطو. تشوفوا واش عندي في الدار لي كريم والله حتى يتبيريماو، باسكو انا يجوني كادو، فهمتي؟ انا يجوني كادو. استني اب بلوكي. كل من لا يحترم نفسه je le bloque. Allez, j'ai pas le temps moi avec les trous de cul et compagnie. لا فازلين لوجهك، اعطي لا فازلين لوجهك، المهم يكون عندك ان فيزاج ادغاتي. كنا نقول لكم واش ندير لوجهي دوك تضحكوا عليا، درك نجيبه لكم وتفرجوا بعينيكم واش راني ندير لوجهي في الليل. بورتا انا عندي 40 عام فوالا، مي ها هذا اللي ياكل في البلاد. شكون اللي ما كاش حانوت ما يتباعش فيه هذا في البلاد. هو عندي كاع لي كريم تاع غيرلان تاع جي ميم دي كريم شانيل روك فيشي، ما يديروا والو غير الخروطو. صحة زكريا زكية دالي. جميلة tu es en Facebook, je savais pas, je te kiffe Rebecca. Moi aussi جميلة. ها واش ندير لوجهي؟ فازلين. المهم وجهي يكون دايما شارب باش ما يبانش ساك. ملي بدا رمضان ما عدتش ندير لا فازلين في وجهي، وجهي راه كاع ناشف، راني نحس في وجهي كي الطوبه. اشريو كاع هذه البنات، اشريو كل وحده تكون عندها هذه في دارها. ديري في رجليك، ديري في يديك، ديري في وجهك ورقدي، ماشي ديري 20 قنطار ديري. المهم باش لابو تاعك سوا يدغاتي. ما داك فيشي اوروك وطاطاطي وبوروك وذوك لي تروك لي بيرل اون نور تاع ديور وهذوك لي تروك تاع جولد طز. ابخي نعاون وجهي، ما نكذبش عليك، نعاون وجهي بلي ماسك، بلاغجيل فيرت، بالعسل، بالقارص. ايه خروطه ولا غير خروطه، غير ياكلوا في دراهم الغاشي. هي غير شويه هكا ان تروك يدغاطا بشويه ريحه. انا ندير غير فازلين والله، غير عندي لي برودوي ما على بالي واش عندي، والله اقسم بالله ما على بالي. عندي غير الكاغلا واش كاع يجوني دي كادو ما نستعملهمش ميم با. ما نعرفش الوجه مزيت فاطمه، حاجه ما نعرفهاش، ما نكذبش عليك زعما جو في فيغ لانتيريسونت. ريغاردي موا نعرف هذو الحوايج ما نعرفهمش. ياس 10 000 sur mon live جانا. Je suis trop contente. Merci, merci les filles. Vous êtes les meilleures. 10 000 sur mon live. Et je voulais vous dire, c'est la seule vraie chaîne. T'as Rebecca, la preuve. Je réponds au prénom. Leïla, Jojo, Sarout, Manuela. Voilà. ديروا بزاف، ونقول لكم واش ديروا بزاف لوجوهكم. كثروا لا فازلين، ديروا غوماج اون فوا باغ سومان ا دو فوا باغ سومان. ديروا لا غوماج، تعرفوا الغوماج اللي ما عندهاش ديرها غير بالتلوه تاع القهوه. راني دايره في اليوتيوب تاعي واحد، الا بغيتوني نحطها لكم هنايا. ومن بعد في الصفحه درت التلوه تاع القهوه المزهر. اقسم لك بالله يا مدام الى وجه، شوفي تلوه تاع قهوه، شويه زيت تاع زيت جونسون للاطفال ولا اي زيت عندك في الدار، والقارص نورمالمون جو مو رابيل با، ما الورد، لا ما الورد والقهوه والزيت، ما بزيت الزيتون. كون ما يوليش وجهك في هذيك الثانيه بعد يولي وجهك هاك، اروح يبولي عليا غير بالتلوه تاع القهوه. بصح الطريقه اني درتها في اليوتيوب. درك كي نكمل اللايف هذا البنات درك نحط لكم لو ليان هنايا في الفيسبوك، نحط لكم لو ليان ودخلوا فيه وشوفوها وجربوها. جربوها قبل ما تلقوا ودعيوا لي بالخير. وجهك يولي بيبي فيس تحسي هاك. وعندي واحد ثاني tu es formidable Rebecca merci. ونعرف ثاني واحد الوصفة تمشي صح avec du blanc d'œuf، واحد زريعة الكتان
شوفي البلان دوف وزريعة الكتان والعسل ووجهك وجهك يا مدام تولي تبكي وتشهقي. هادو برك اللي ندير انا وصفات باسكو هادو شغل مجربين ونافعيني. حاجه واحده اخرى ديري الخيار ديري البطاطا، وحده قاعده دير لي في المعدنوس وفي الطوماطيش وحطيتو لي في وجهها على رايحه طيبي الشربه ولا نمي. بارطاجيو اللايف تاعي البنات بارطاجيو. راجع لا مارك دو ميلانتي. شوفي جو في افوار ان اريفاج لا سيمين هذه خيره. جو في افوار ان اريفاج la semaine هذه ان شاء الله et après je vais vous en parler directement هنايا sur Facebook. ومن بعد درتي خل التفاح. ومن بعد درت خل التفاح في وجهي. والله الا وجهك يولي كتاع لا بوبي. خل التفاح على فكره البنات اللي عندها الدسه واللي عندها هذوك البقع خل التفاح رائع جدا جدا جدا. البنات بارطاجيو اللايف. عاودنا هبطنا ما نقدرش حتى نوصل جيميل شبارطا الشنوفه. هيا بارطاجيو حبيباتي يلا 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 يلا. il faut que ça monte sinon je parle plus. je parle pas. il faut que ça monte à 10 000. هيا باش هكا كل يوم نولي ندير لكم لي لايف هنا. هيا ولا ما نوري لكمش اليوتيوب تاعي. مارك اوبسيسيون دو تيلانتي. من بعد نهضر كي نوصل 10 000 نهضر سينون جو بارل با. جيني معلومها. بارطاجي مون لايف سينون جو بارل بلو. والله ما نهضر انا ريبيكا يا الزح نهضر غير بالجميل الفوق. خليك حبيبتي الغاليه تيمينيان. 10 000 après on discute. يلا بارطاجي مون لايف. نقولكم حاجه يا اخي عندكم كاع لي جروب بارطاجيو في لي جروب. بارطاجيت لايف 3 جروب دو في ميرسي. المهم شوفوا اون سان فو ما غاديش نطول انا ثاني. اللي ما يعرفش لاباج تاعي تاع يوتيوب اني مبارطاجيت لها ابخي رونطخي هنا ادخلوا هنايا. هاي لاباج تاعي يوتيوب. تو لي لايف اللي راكم تشوفوا سور فيسبوك سي با موا سي با موا سي دي باج يسرقوا لي لايف تاوعي اللي كاين في اليوتيوب ومن بعد يجيو يبعروني انايا. فوالا انا لاباج تاعي هذه هي. regardez bien bien bien. هذه هي لاباج تاعي تاع الفيسبوك ديفا ريبيكا وجاي كيما هكا الاخر وتلقاي هنايا مارون. هذيك هي لاباج تاعي. تكتبي غير ديفا ديروا دي كابتور ديكران لي في ديفا ريبيكا. فوالا جانا c'est déjà beaucoup c'est pas beaucoup. انا مال tu sais ma chérie انا في الانستغرام درت دي لايف à 50 000 personnes درت دي لايف à 70 000 personnes. سمحوا لي علي طلعوني ل 10 000. علي ريفي كوراج كوراج 10 000 10 000 10 000. مش شاك فوا نهضر لكم على حاجه الا نعطي لك درك ياس 10 000 الا دوكا نحكي لك كاع نعطي لك كاع لي زاستيس تاوعي. ça veut dire demain je vais parler de quoi si je te donne toutes mes astuces aujourd'hui demain je vais te parler de quoi ma chérie. avec حبيبتي عندي بقع ديال الشمس خل التفاح ومن بعد غدوه نوري لكم. شوفوا درك نبارطاجي لكم ان ليان ترقبوني tout de suite نبارطاجي لك كيفاش درت هذاك الماسك بالقهوه وخل التفاح. هاي عندي دبي ما فهمتش شفي راها طلعت. يس ميرسي بوكو. لي سان راني دايره فيلر هام لي سان تاوعي ماني دايره لا فيلتر لا والو زعما سي ما
Ah, c'est ma façade. T'es un amour, gros bisous du Maroc. Les Marocaines, je vous aime, mais je vous aime, mais je vous aime, mais je vous aime, mais je vous aime. Amina, c'est pas grave. Donc, le live هذا يبقى مسجل هنايا. Alors, tous ceux qui n'ont pas entendu, ils peuvent regarder le live encore une fois. ومن voilà. المهم البنات, أنا je vous fais plein de gros bisous. J'ai assisté à 70 000. Ouais, j'ai fait 70 000. J'ai participé à un live. T'es à 70 000 personnes. Alors, 10 000 personnes, pour moi, c'est que dalle. Bon, moi, je bloque. Tu peux insulter jusqu'à... T'as tellement une vie misérable, en fait, espèce de branleuse. سلام صحة فطوركم انتي فور تعجبيني وانا من الجزائر علاش راكي عاقله حبيبتي راني عاقله سي نورمال راني عاقله رانا في رمضان علاش تحبيني نسب في رمضان ولا نقول السفاع هكا ما نحبش انا رمضان شغل نحترم الناس كاين ناس اللي صايمه انا راني صايمه وربي قالك رمضان ماشي غير على الماكله والاخر ما على الهدره على كلش حبيبتي فهمتيني. Voilà. Et je respecte beaucoup mes fans, mes followers, parce que je vous aime beaucoup. En tous les cas, الحكومة Nadia, ma copine, Khaira ou Saint-Denis. Je vous remercie beaucoup. Nadia, ma copine. Nadia, c'est ma sœur, c'est ma maman, voilà, je l'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Quand je suis arrivée en France, c'était la première qui m'a ouvert sa porte. بغيت نقول لكم نحبكم بزاف بزاف المغاربة الجزائريين التوانسة نحبكم بزاف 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 نموت عليكم شكرا على votre fidélité. N'oubliez pas de vous abonner à ma page, abonnez-vous à ma page ويوميا يوميا يوميا نولي نطلع هنايا ننسى شويه الانستغرام باسكو الانستغرام وكاع ضربولي في الراس نولي نطلع لكم غير هنايا. نحبكم بزاف بزاف ميرسي دافوار بارتيسيبي وما تنساوش تبارطاجيو لا باج تاعي. Voilà. Oh Maya Jan, viens se voir sur Facebook. Mais il y a beaucoup de monde, ils vont venir sur toi. Ah, mon mari. Comme salam alaikum صحة فطوركم. سلام صحة فطوركم. فطوركم. Merci. Merci زكية دالي. بنتي عندها الحب في وجهها. Merci. Ramadan Moubarak Rebecca, salam نحبك ريبيكا. صاغف صحة فطور. Les messages يطولوا باش يوصلوا عندي parce que imaginez-vous il y a 9000 personnes qui écrit وراه يمشي بالريتم هذا. Rebecca, ce qui me plaît en toi c'est ta sincérité. Merci Mina. Ahmed, أنا مغربية مرحبا بك. على تكتبوا لي أنا مغربية جزائرية تونسية رانا كاع بحال رانا كاع كيف on est tout dans le même sac ولا on est pareil. وحده كون جات تكون فلاشين وحده في لاس فيغاس نقول لك وي بصح الجيري الماروك لا تونيزي ليبيا العزيزه ليبيا الورده موريتانيا هذو كاع بلاد وحده باسكو حنا عندنا لابيتود نقولوا تونس المغرب والجزائر بصح ليبيا وهذو on les a tous exclus. Je t'aime. المهم je vous aime beaucoup ونقول لكم تصبحوا على خير.